عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم على قناتي وصفات ماجدة للطبخ والحلويات. لا تنسوا الاشتراك بالضغط على المشاركة والجرس ليصلكم مني كل جديد. بما أننا كنمر بواحد الفترة وأزمة صحية عالمية بسبب وباء كورونا، كنقترح لكم كيكة صحية بواحد المكون اللي تيقوي المناعة اللي هو الزنجبيل والحامض. خليكم معايا باش تشوفوا المقادير وطريقة التحضير. عندنا في المقادير حامضة، 2 خمارات من فئة 8 غرام، 5 البيضات، جنجبيل، 3 الكيسان ديال الدقيق، كاس ديال سنيدة، كاس الزيت، تكه ديال الملحه. بسم الله نبدا. اولا كناخذوا الجنجبيل نقطعوا منه مقدار هكذا 8 معالق صغيره، واللي ما عندوش هذا ياخذ معلقه صغيره ديال الجنجبيل عادي ويديرو. قشرو، انا في العصير تنديرو بقشورو، ولكن دابا كيكه ضروري نقشرو. ونحكو السامر تنحك انا، من بعد نرجع لكم. المهم انا حكيت الجنجبيل، ها هو 8 معلقه صغيره لانه هو مجهد حار. خضرتي يكون اكثر من الاخر المدقوق العادي. المهم الا ما كانش عندكم هذا كما قلت لكم ديروا معلقه صغيره ديال الجنجبيل ديال الطياب. ناخذوا الحامضه حتى هي نحكوا لها القشره ديالها، القشره غير صفراء، ما نهبطوش للبيضه لان لا هبطنا البيضه تجي الكيكه مره. حتى هي نحكاو ومن بعد عاوتاني نرجع معكم. من بعد ما حكيت الحامضه القشره ديالها غير صفراء، ها هي غنقطعها دابا على جوج وناخذ العصير ديالها. بسم الله. بعد ما عصرت الحامضه ديالنا غادي نخويها على القشور الحامض وعلى الجنجبيل، وغادي ندوز نكمل المكونات الاخرى السائله. كاس ديال الزيت، كاس سنيده، نضربو مزيان. ناخذ البيض، ندير ديك التكيكه ديال الملحه، ناخذ 5 ديال البيضات، نضرب مزيان. حتى تتجانس كلش
المواد اللي عندنا كامله اللي هنا. نتمنى هاد الكيكه تنال الاعجاب ديالكم لانها صحيه. حتى الوليدات اللي ما كيبغيوش العصير ديال الجنجبيل والحامض يشربوها هكذا تياكلوها وما تعرفوش بان راه فيها. من بعد مجنا مزيان غنزيد هاد 3 ديال الكؤوس ديال الدقيق وزيد عليهم خميره ديالنا، خمارات ديالنا 2. الدقيق انا بطبيعه الحال كنزيد شويه بشويه لان كاين الدقيق اللي كيشرب وكاين اللي على حسب الجوده ديال الدقيق. المهم نكمل معكم ونرجع نكمل ونرجع معكم نوريكم الشكل ديالها النهائي. بعد ما ندمج المواد كلها هانتوما كي كتجي الكثافه ديالها. دابا غنديرها في المول اللي دهنته بالزبده والدقيق. بعد ما درتها في المول ديالها ندخلها للفرن على درجه الحراره مهيله. كما كتشوفوا معنا هذا هو الشكل النهائي ديال الكيكه ديالنا ديال الحامض والجنزبيل. ذوقتها بالكراميل الايطالي اللي فات لي سقمته من قبل بالصحه والراحه. هذا هو الشكل ديالها، هذا هو الشكل النهائي. كتجي زوينه وشيشه. هانتوما شوف الشكل ديالها جميل بالصحه والراحه.